كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيت نشارك معكم المنتوجات ال plaqueur اللي خديت انا من شركة ماي بيجو اوتي. هادو بالنسبة لهاد التشكيلة هادي كاينه السلسلة ال grand café، كاينه ديك العلاقة، كاينين حلقات. بالنسبة للخاتم هذا هو اللي خديت البارح اللي شني في ال commande، وهذا راه غزال، راه واعر واعر. بالنسبة لهذا خديته اول مرة فاش كيلا تسجلت في الشركة. بالنسبة لهذا هاد الداير هذا كانوا فاش سجلت انا كانوا كيعطيونا دوز ال commande، كتعطي كيعطيك الخاتم فابور يعني cadeau. بالنسبة لهذا ها هو شو كيدير واعر حتى هو، خديت خاتم. هادو اللي خديت البارح هذا ال bracelet ديال الحنش، وهذا المسمار، وهذا الصفر اللي وسط منهم هذا كانوا عطاو ليا cadeau مع المكانة. بالنسبة للسوايع هما هادو، هاد التشكيلة هذا، هاد الصفرة الاخرانية هي اللي عطاوني معاها ال bracelet cadeau. هادو هما المنتوجات ديال plaqueur. وبالنسبة لهادو راه في البواطه ديالهم راه باقي هما يعني كيقول لك في الحقيقة ال plaqueur واعر واعر. دابا هذا اللي شاف هذا راه ما يمكنش يقول هذا راه plaqueur. تبارك الله. شاركت معكم مجموعة ديال التشكيلة ديال ال plaqueur اللي عندي انا اللي مخرجه من الشركة. وشكرا بزاف لكم، نتمنى لكم التوفيق والتيسير، نتمنى يعجبكم.